بسم الله متتبعي الكرام. هلا متتبعي الكرام، احنا معكم في جبل قورقو، وننزل لكم شوية المناظر الطبيعة الجميلة ومن الفوق سفيرة كتعصب شوية. متتبعي الكرام أيها المشاهدين، ما تبقاوش ديروا عليا القرودة. هاهما مساكين هنايا، هاهما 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 ها هو ها هو هادشي تا ما جبت له ما ياكل، اجا مرة اخرى نبقى نجيب لهم الماكلة. متتبعي الكرام، متتبعي الكرام، الحياة في هاد البلاد قورقو هادي. بنات المجاهدين يا ولاد المجاهدين، كنتمنى سيدي ربي يوصلكم هاد الفيديو وانتوما بكامل الصحة والعافية والهنا، وانتوما وليداتكم ووالديكم. وكنطلب سيدي ربي يرحمنا ويرحمكم في الدنيا والآخرة. نعم الخوت، بلاد المغرب بلاد الزينة، بلاد زوينة، بلاد زوينة. اي ما تمشي للعالم وما تلقاش انا راه دردك شي بركة في هاد الدنيا، ولكن ما شي بلاد بحال هاد البلاد الزوينة هادي. هادي بلاد عالمية هادي. سوناسيد، البنيت سوناسيد الخوت. هي الحياة وهي الحياة وهي الحياة. هي صحابكم علاش راه رادين البال العديان كيبغيونا، راه رادين البال على هاد الدنيا، هاد الحياة، هاد الارض السعيدة اللي عطانا سيدي ربي. المشكل هو هاد البلاد هي على من حاسديننا الخوت. نعم سيدي. هذه هي بلاد الشجعان، بلاد المجاهدين. نعم سيدي. نتمنى سيدي ربي يحفظها ويحفظكم، نتمنى سيدي ربي يحفظها ويحفظكم، ويحفظ لينا وليداتنا الصغار، ويحفظ لينا الأهل ديالنا والأمهات والآباء والأزواج، والله يجعل فيهم البركة إن شاء الله. واللي متوفين الله يرحمهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. فهاد العواشر إلا ما ترحم والدينا ووالدي المسلمين أجمعين. ما سيدي البلاد الزوينة هادي، وإلا خطيت شي مرة ولا الإخوان ولا تعصبت خسرت الهدرة ما ديروش عليا، راني محي 300 فيديو اللي بحيت. علاش؟ كنتعصب على الخوت وكيعصبوني الخوت، واش غادي نقول لك، وكنعطي لهم عاود شي قرطاس ما عمرو سمعتوه وما كنبغيش تسمعوه، وكنمحي واخا كنتعذب وكنتامر وكنجري وناكل مازوط ونهرس في الكروسه وما كيبقاش فيا الحال. علاش؟ وراه عارف راسي بلي راني كنجاهد مع المجاهدين، كنجاهد مع المجاهدين. حفايض عبد الكريم الخطابي، اصحاب مولاي محمد. الحياة الخوت، البلاد هنا بخير. هاد البلاد غنركبو منا عاود على مدينة الناظور، وغنبين لكم مدينة الناظور كلها بما فيها.
خيرة كاع، الظل هالشموش هالخيرات هالبرد هالشتاء هالربايع والفلاحة واللي بغيتي كاين. لا نعم سيدي، بلاد المجاهدين. هذه هي بلاد المجاهدين. نعم سيدي. هذا الطريق حدا هنا، هذا الطريق نرجعو على طريقنا. صورنا لكم هاد البلايص وهنخوت، صورنا لكم هاد البلايص، تساراو معانا حيث انا عزاز عندي المجاهدين ديالي، المجاهدين ماشي المشاهدين، انا ما باغيش المشاهدين. نعم سيدي، البلاد زيادتو هاد العام اكثر، والبلاد زياد بزاف، والبلاد زياد تاع الخوت، وخصنا حنا عاود نزيانو شوية، نتقادو نتقادو شوية غادي نزيدو لقدام. البلاد مزيانة الحمد لله.